البوسوتو البوسوتو يا عيني يا البوسوتو، دخلك مفتاح لي عيد ذنبك يا ابو الدراويش، تغديني خبز زيتوني وتعسيني ثوربة. والبوسوتو البوسوتو يا عيني يا البوسوتو، دخلك مفتاح لي. مبسوطة مبسوطة يا رولا، مبسوطة، الدنيا مش ساعدني من الفرح. جوجو بس لحظة، شو هالمناسبة الحلوة؟ انه okay عادة بتعزميني يعني ما بك شيء، بس انه على هالغدا كله هيدا لشو؟ ما فهمت. من كل عقلك العزيمة على شرفك يا رولا؟ ليه؟ مش عارفة مسكن انت قيمتك محفوظة يعني، بس مسكن وينك؟ كرمال مين لكان؟ عازمة حدا على الغدا. عازمة حدا على الغدا؟ شب. شاب؟ ايه ليكي شو عاملة، ليكي ليكي. عما كيف عزمتي؟ عزمته، كنا عم نعمل chatting وهيك وتبلورت شوي العلاقة، قمت قلت له بتزت تتغدى عندي؟ قال لي اكيد. شافك؟ لا ما شافني بعد. ما شافني ولا انا شفته، ما عشان هيك انا زبتك هيك، اذا انا شفته وما عزبني انت بتاخديه. والله فضلت عشاكي انا. منيح هلا ما حدا عم يطلع فيكي، شايفه صحتك كيف صايرة منقوفه؟ انا صحتي منقوفه، نصحانه 5 كيلو. بس على كذب، انت نصحانه 5 كيلو كذب. ليكي شو عامله، ليكي عامله بطاطا مقلية، لحمه مشوية، تبوله، تبل حمص وثوربه. هيك اول شي ببلش بالثوربه، تفتح نفسه على الاكل وبصير ياكل. شوربة شو هي؟ شوربة بروكولي. ايه مش غلط، شوربة قبل الاكل. إيه. طب ليكي هيدا هو؟ ايه اكيد هو. إيه. ليكي قومي انت افتحي. والله جايبتيني هون صنعة بيك انا. خليني انا هيك حتى ما بين حالي، قلت لي حالي يعني هيك بكون انا هيك بتقلي حالي وقاعدة وستتي مكربه. جميلة هلكتيني اليوم عن جد، مش عارفه شو مخبيه ومقصص. ايه منيح. يخرب ذوقك ما افسعك صايرة. بعد ناقص افتح لها الباب. هلو. hi، كيفك؟ تمام. ça va؟ تفضل، اهلا وسهلا. ميرسي. شرفت. مرحبا. شو هذا يا ساتر يا رب؟ مين اختك ها؟ لا صاحبتي ال intime، بس مثل اختي، بحبها بموت فيها. والله؟ ايه. اهلا وسهلا فيك. نعم. اهلا وسهلا. اهلا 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 فيكي. يعني حبيتك بتحبك يا سب يا حلو انت. الله يخليكي، تسلمي. ايه طيب شو هالاكل؟ شو هيدا؟ تفضل شوربة. تفضل. Okay انا عملتها. انت عملتيها؟ عملتيها انت؟ لا okay okay. طيب كثير. ميرسي. طيب كثير. ميرسي ميرسي، كلك ذوق. صحتين. كيفك جميلة؟ لا حضرتك مغلبط، هي جميلة، أنا رولا صاحبتها. أنا زميلة، أنا زميلة لك، حكيت أنا وياك وعملنا chatting لنا فترة مع بعض. الله أكبر. أنت مين؟ زميلة بتقلي دودو. إيه بقول لك دودو bonsoir دودو، لنا فترة أنا وياك. أنا بقول لك إيه دودو، ما أنا ما كنت شايف لأن طيب أنا بالإذن لك. لوين؟ لأنه هي عندي موعد كثير ضروري. كيف؟ والغدا؟ الغدا مع بعض، اكل وجاي. أنا شوي خليني أحلف أحكي. اكل وجاي. شو بدك؟ شو بدك؟ شو قولي؟ قولي اللي بقلبك. في مشكلة بالشوربة يعني؟ لا ما في مشكلة، الشوربة كثير طيبة، ما عم بحكي عنها. ليه بس عم بحكي لأنه أنا عندي موعد موعد موعد. يا ساتر يا رب، ولا شو هيدا؟ كأنه فل. معقول ما عجبته قولك الأكل؟ لا الشوربة كثير طيبة، أنا دقتها. ايه لكن يمكن يا رولا لأنه الدنيا كلها وسايط. ما بعرف لك يا جوجو، شو بعرفني؟ هلا كأني مقهورة شوي.